بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم إن عبدك عبد السلام بن محمد عبدك وابن عبدك وأمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ويشهد أن محمدا عبدك ورسولك. أصبح فقيرا إلى رحمتك وأصبحت غنيا عن عذابك. تخلى من الدنيا وعن أهلها. اللهم إن كان زكيا فزكه وإن كان مخطئا فاغفر له. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تزدنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تزدنا بعده. اللهم إن عبدك عبد السلام بن محمد في ذمتك وحبل جبارك فقه من فتنة القبر ومن عذاب النار. فقه من فتنة القبر ومن عذاب النار. فقه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت أهل الوفاء والحق جئنا شفعاء إليك فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأدخله الجنة وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر. السلام